شوربة من لعاب الطيور؟ كيف؟ شوربة عش الطير، Bird's Nest Soup، من أغلى وأغرب الشوربات في العالم. العش مصنوع من لعاب طائر السمام، وكانوا يستخدمونه في الصين من أكثر من 400 سنة. هم يعتقدون أن له فوائد صحية كثيرة، مثل تقوية المناعة وتحسين البشرة والهضم. تعرفون أن سعر الكيلو فوق 50 60 70 ألف درهم للكيلو. أنا ذقت الشوربة وش حسيت أنها خفيفة، يعني قريبة من الجيلاتين، والشوربة تاخذ طعم المرقة اللي يحطونها، إن كانت مرقة دجاج أو مرقة بحرية.